السلام عليكم. في هاد ليكزومبل ان شاء الله نحاولوا نتعرفوا على ليريتاج في لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. ليريتاج، القواعد ديال ليريتاج، فوقاش نقدروا نستعملوا ليريتاج. غنبداو غنصوبوا واحد لا كلاس نسميوها باغ اكزومبل بيرسون. غنديروا بروجي جديد نسميه بيو لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي هيريتاج. اي في هذا البروجي غنديرو واحد لا كلاس غنسميها بيرسون. نسمي هنا بيرسون، لا كلاس بيرسون. اي هاد لا كلاس هادي بيان سور بويسك هي واحد الموديل ما خصوش يكون فيه المين فينيش. غنديرو بيرسون ديالنا كاركتيريزي باغ اكزومبل private string nom private string prénom int age. دونك بالنسبه لهاد لا كلاس هادي غنحاولوا نجينيريو لي كونستركتور ديالنا و لي جيترز و لي سيترز. دونك غنمشي سورس غنقولو جينيريت كونستركتور يوزين فيد كليك. دونك اول حاجه غيكون هو كونستركتور باغ ديفو، غنكليك على جينيريت. دونك هنا غنحاول نعطي النو و البرينون و لاج اون فالور انيسيال، غنديرلو اج 0. دونك هذا هو الهدف من كونستركتور باغ ديفو، اننا كنعطيو دي فالور انيسيال لي دوني مونبر ديالنا. ابخي غندوزو دابا الكونستركتور افيك بارامتر. دونك شنو هما لي بارامتر ديالو؟ تيكونوا هما لي دوني مونبر ديالنا نون برينون اج. كليك على جينيري. دونك هذا هو كونستركتور افيك بارامتر. ابخي غندوزو لي جيتكس و لي سيتكس ديالنا سورس جينيريت جيتكس اند سيتكس. كوشي لي دوني مونبر ديالي باش يعطيني جيتكس ديال لاج و سيتكس ديال لاج بنفس الطريقه ديال نو اي برينون. كليكي على جينيريت. ابخي خاصني لا فونكسيون toString source غنجينيري لا فونكسيون toString. دونك هنا جينيريت اي غنحاول نصوب لا فونكسيون بوليان اللي هي equals باش نكومباري دو بيرسون. بوليان equals بوليان equals اي هنا باش نكومباري دو بيرسون غندير بيرسون اي بيرسون. دونك باش نكومباري هاد لي دو بيرسون خاصني نكومباري النون ديال بيرسون ديالنا افيك لو نون ديال بيرسون لي دوني اون بارامتر. غنقولو ريتورن نون بوين ايكوالز بوين ايكوالز ا بيرسون بوين نون and prénom point equals à personne point prénom. Donc بالنسبة للاج بدون استعمال equals يكفي. دونك هنا راه personne point equals. بالنسبة للاج يكفي ندير and age égal علاش؟ لأنه نيميريك personne point age اي بوان فيرغول على fin. وهذه غتكون كافية هنا باش نصوبو ياش la comparaison ما بين دو بيرسون. دونك ابخي غندوز نحاول نصوب كلاس وحدة أخرى. هاد لا كلاس غنسميها باغ اكزومبل غنسميها باغ اكزومبل ديريكتور. دونك لا كلاس ديريكتور غندير فينيش. دونك بالنسبة لينا نورمالمون
خصني نديرو private string nom وبنفس الطريقة private string prénom و private string âge int âge ونديرو par exemple شي حاجة supplémentaire نديرو salaire ديالو. دونك هنايا لقينا انه ديريكتور عنده دي زانفورماسيون مش شراكين مع لا كلاس بيرسون اللي صوبنا. شنو هو السبب؟ علاش؟ لانه الى ديريكتور الى بغيت ندخلو في الحالة العامة غنقول ان هاد السيد هاد البيرسون هاد الشخص هو ديريكتور، في الاصل ديالو هو شخص، يعني نقدروا نشوفوا واحد ديريكتور ونقولوا هاد السيد. هنايا دخلتو في الحالة العامة ونقد نسبيسيفي داك السيد شكون هو، نقول لك ديريكتور. دوك ملي كتكون العلاقه ملي كنجينيراليزيه كنلقى انه شخص، وملي كنسبيسيفي كنلقى على انه ديريكتور. دوك ملي كتكون العلاقه ديال جينيراليزاسيون سبيسيفيكاسيون ما بين لي دو كلاس، هنا تنقولوا انه راه ديريكتور راه étendre لا كلاس بيرسون ولا hérite دو لا كلاس بيرسون. علاش؟ واش حنا بالنسبه لنا ديريكتور داكشي اللي صوبنا في بيرسون راه انفورماسيون مشتركه ما بين ديريكتور و بيرسون. دوك علاش غنمشيو نصوبو هنايا نو برينون ونصوبو لي غيتاز و لي سيتاز و تو سترينغ و لي فونكسيون كاملين، بويسك هاد لي فونكسيون هادو كاملين عندنا في قلب لا كلاس بيرسون. ولكن يقدر يكونوا دي دوني مومبر مشتركين ما بين دو كلاس وما تكونش ما بيناتهم علاقه ديريتاج، حيت خصها لابد تكون العلاقه ديال جينيراليزاسيون سبيسيفيكاسيون. مثلا إلا عندي كلاس لين و كلاس بوان، بوان كاركتيريزي باغ اكزومبل باغ اكس ايكغيك، عندي لا كلاس بوان في لي كاركتيرستيك ديالها اكس و ايكغيك. السؤال واش لين غيكون كيهيريتي من بوان؟ لين واش لين في الاصل ديالو هو بوان؟ في الاصل ديالو هو بوان، يعني ملي نجي انا نقد نشوف بوان وندخلو الحالة العامة نقول لك نشوف لين ونقول لك بوان، ما عمرها غتكون، ما عمر لين في لوريجين ديالو غيكون بوان. ولكن باغ اكزومبل الا دخلت الحاله ديال فيهيكول و فواتور، يعني قد نشوف شي فيهيكول نقول لك هاد الفيهيكول، وربما نسبيسيفي شكون هي نقول لك هاد فواتور هادي. دونك هنايا كاينه سبيسيفيكاسيون، نقد نعمم وندخلها في الكاتيجوري فيهيكول، ولا نسبيسيفي شكون هي ونقول لك فيهيكول، ولا نقول كاميون هاد الكاميون مع فيهيكول. دونك كاميون راه ايريت ديال الفيهيكول. علاش؟ لان كاميون نقد نشوف كاميون نقول لك هاد الفيهيكول، يعني السميه غتقع ممكن نقولها. علاش؟ لان دخلتو في الحاله العامه ديالو، ولا نقد نسبيسيفي نقول لك هذا الكاميون. دونك هنا ملي كتكون العلاقه ديال سبيسيفيكاسيون عاد كنقولوا يعني قد يكونوا كاينين دي زانفورماسيون مشتركين، حيت لين حتى هو عنده دو بوين، بوين الاولى والبوين الثانيه. هذا لا يعني ان لين hérite دو بوين. دونك هنا ديريكتور خصو يكون hérite دو بيرسون. علاش؟ لان ديريكتور في الاصل ديالو ملي غندخلو في الحاله العامه ديالو هو شخص. وهنا اللي غيخلينا انني وحاجه وحده اخرى نستافدو، ما بقاش ديك لي فونكسيون داكشي ملي كنقولوا كلاس hérite ديال كلاس وحده اخرى، راه داكشي اللي عند لا كلاس مير تيولي من المكتسبات ديال لا كلاس في. يعني داكشي لا ديكلاريتو في بيرسون، لا ديكلاريت فيه النون البرينون لاج ودوك لي فونكسيون، وغنقول له ديريكتور هيريت دو بيرسون، راه داكشي اللي عندنا في لا كلاس بيرسون راه اوتوماتيكمون عندنا في لا كلاس ديريكتور، ما محتاجينش اننا نديفينيوه انوفو. دونك غندوزو دابا ونشوفو كيفاش نقدر نقول له ان ديريكتور هيريت دو بيرسون. هنا خصني نستعمل الموكلي extend، هكا extend وغنقول له بيرسون extend بيرسون. دونك هنا غنقول له extend بيرسون، بمعنى ان ديريكتور هو اون كلاس في، يعني نقدروا نقولوا كلاس ديريكتور هو في ديال من ديال بيرسون، ولا نقولوا انه بيرسون، ولا نقولوا باغ اكزومبل بيرسون هو كلاس مير ديال من ديال ديريكتور. يعني كتبقى بيناتهم العلاقه ديال سبيسيفيكاسيون اي جينيراليزاسيون. دونك السؤال اللي خاصنا دابا نشوفو شنو نقدروا نزيدو
في هاد لا كلاس ديالنا، يعني هاد لا كلاس بيان سور هنا ما خاصنيش ندير النون والبرينون ولاج. علاش؟ لانهم ديجا كاينين. علاش؟ لان بويسك لا كلاس ديريكتور غير دو بيرسون، داكشي اللي عندي في لا كلاس بيرسون راه عندي هنا. دونك خصنا نزيدو في لي دوني مومبر ديالنا جوست شنو هي الحاجه اللي كتميز ديريكتور لا بيرسون. باغ اكزومبل حنا بغينا نزيدو بريفيت فلوت سالير، غيكون عنده سالير ديالو هكا. واخا دونك دابا عنده زوج كونستركتور افيك بارامتر ان باغ ديفو. نورمالمون هو اللي خاصنا نبداو به. كليكي اليمين سورس، نحاولو نجينيريو بيان سور مع مراعاة القواعد ديال ليريتاج. غنجينيري دابا كونستركتور باغ ديفو. دونك هنا غنمشي نعطيه سالير باغ ديفو باغ اكزومبل كيساوي شين فيت. دونك اول حاجه كيف غنجي نكري ديريكتور هو الراس سالير ايكال زيرو. كيف غتكري ديريكتور اوتوماتيكمون هو قبل ما يكري ديريكتور، قبل ما يعيط لهاد الكونستركتور يعيط الكونستركتور باغ ديفو ديال لا كلاس مير. غنجي ندير هنايا سيسو هكا باش نعرف. غنقول له بيرسون هكا كونستركتور باغ ديفو. وغندوز غنكوبي هادي وغنمشي لا كلاس ديريكتور وغنديرها هنا. وهنا غنكتب له انه ديريكتور هكا. اي غنصوبو واحد لا كلاس وحده اخرى غنسميوها تيست. غنصوبو كلاس وحده اخرى نيو كلاس نسميوها تيست. وهاد لا كلاس غنديرو فيها لا فونكسيون برينسيبال. هنا غنمشي نقول له ديريكتور. غنحاول نكريو اوبجي دو تيب ديريكتور دي ايغال نيو ديريكتور هكا. اي ان اكزيكوتي. هنا غنقول له اكزيكوتي. دونك شنو دار لي؟ عيط الكونستركتور باغ ديفو ديال بيرسون عاد موراها عيط. علاش؟ لان ملي كتكون شي كلاس كتيريتي لشي كلاس وحده اخرى راه قبل ما يعيط لهاد الكونستركتور ديال الفي راه كيدير ابل اوتوماتيكمون الكونستركتور باغ ديفو ديال الميل حتى سيكريي البارتي بيرسون اللي فيه عاد كيكريي لا بارتي ديريكتور. دونك هنا غندوز غنصوبو دابا كونستركتور افيك بارامتر. غنقول له بوبليك ديريكتور هكا. دونك نشد. دونك نورمالمون دابا جوج يا اما واش غندير له هنا جوست غير السالير ديالو. غنقول له فلوت سالير بمعنى ملي غنجي نكري انا الديريكتور غنعطيه اون بارامتر ديالو جوست السالير. بحال غنقول له ديريكتور ديغال نيوتيرون نديرو السالير. وفين هو السم قلنا داكشي ديال المير راه مشترك ما بين المير والفي. يعني شنو خاصني نديرو هنايا؟ ديريكتور عنده سميه وكنيه واج وسالير. يعني هنا خاصني ندير له string هكا نو فيرغول string. خصني نعطيه المعلومات ديالو كاملين ماشي نعطيه هنا هي السالير برينون ان حيت قلنا داكشي اللي عند المير راه عند حتى الفي. دونك اج واخا. دونك هنا الحاجه اللي واضحه ان خصني نقول له 10 بوان سالير ايغال ا سالير. هادي واضحه. ولكن غنشوفو 10 بوان نون ما ايغال ا نون ما تخدمش. علاش؟ لان النون كاين في المير ما معاياش هنا. دونك هاد الدوني ما يمكنليش ناكسيدي لهم بحال هاد الطريقه هادي. دونك هنا عندي ابل. ملي غنجي نيكزيكوتي هذا اول حاجه غندير له سابر ونقول له عيط اسيدي. حيت هو اول حاجه قبل ما يكري الديريكتور خصو يكري البيرسون. غنقول له عيط الكونستركتور اللي عنده لي بارامتر في لا كلاس بيرسون وعطيه النون وعطيه البرينون وعطيه لاج. يعني دابا هنا لما عيطنا درنا ابل الكونستركتور اللي عنده ملي كنديرو سابر ونفتحو القوس تنكونو كنعيطو الكونستركتور سابر ونفتحو القوس كنكونو كنعيطو الكونستركتور. دونك هنا ولكن شمن واحد في لي كونستركتور اللي عندنا هنا شحال عندي ديال لي زارغيومون 3. يعني عيطنا اوتوماتيكمون لهاد الكونستركتور هذا. عطيناه النون
عطانا البرينون. يعني دابا هاد الديريكتور اللي كريناه راه عندو النون ديالو، عندو البرينون ديالو. هي هاد النون ميمكنلوش يتستوكا هنا. فين خاصو يدوز؟ خاصو يدوز النون ديال المير هذا، وداك البرينون خاصو يدوز للبرينون ديال المير. يعني مكشاش عيطنا لهاد الكونستركتور. هنا في الكونستركتور ديال لا كلاس في كنديرو افيك بارامتر، كنديرو ابيل الكونستركتور افيك بارامتر ديال لا كلاس مير. اما هنايا في الكونستركتور بار ديفو راه حنا بحال اللي درنا هكا سوبر حلينا قوس. حنا كنعيطو الكونستركتور بار ديفو ديال لا كلاس مير، سوا درناها ولا ما درناهاش راه اوتوماتيكمون هو تيعيط الكونستركتور بار ديفو ديال لا كلاس مير. يعني ممكن نزولوها وممكن نخليوها، حيت ملي كنحل القوس نشدو كونستركتور اللي ما عندوش لي بارامتر شكون هو؟ كونستركتور بار ديفو. درناها ولا ما درناهاش راه كيعيط الكونستركتور بار ديفو. دونك غنحاولو ندوزو هنا، غنديرلو غنكري ديريكتور D1 directeur D1 هكا ايغال نيو ديريكتور، ونعطيهم بارامتر ديالو النون ديالو. دونك هنا غنعطيه النون ديالو باغ اكزومبل غنكتبو الازرق، برينون ديالو علاء، اي لاج ديالو باغ اكزومبل ندير 36 فيرغول، اي غنديرو دابا الصالير ديالو الله اعلم. اي دونك هنايا ابخي شنو غنديرو؟ كرينا الديريكتور الاول، كرينا الديريكتور الثاني، غنحاولو ندوزو لهنا وغنمشي نجينيري شكون تو سترينغ باش نكلي نتيستي. غندير هكا غوناز، غنديرو سورس ونقولو جينيري تو سترينغ. هاي دونك هي هنا قال لي واش تافيشي غير الصالير فيها، ولا ممكن نقولو عيط اسيدي افيشي عيط لتو سترينغ ديال لا كلاس مير. علاش؟ باش يافيشي لي هو الصالير ويافيشي لي انيريس ميثود يعني من لا كلاس مير. نقول له عيط حتى لتو سترينغ ديال لا كلاس مير. هنا تو سترينغ علاش؟ باش يافيشي لي النون البرينون ولاج. دونك من هاد النون تو سترينغ ديال لا كلاس مير شنو كتافيشي؟ النون البرينون ولاج، وغنزيد عليها الصالير وغنقول له جينيريت. دونك شنو عطاني؟ ديريكتور الصالير ديالو ها هو، موراها تو سترينغ. هنا نقول له موراها نقد نزول هاد المعلومه هادي ونخليه افيشي ديك المعلومات اللي عندي في المير. دونك باش يعطيني ديك المعلومات ديال المير نيكزيكوتي بعدا نشوف شنو يعطيني. غنديرو سيسو ملي كنقولو له بعدا سوبر هي المير بوان تو سترينغ، بحال اللي كنقول له عيط لتو سترينغ ديال لا كلاس مير، غيحط ديك هاديك كتعطي شي ريزولطا، ديك الريزولطا يحطها هنايا وغيروتورني داكشي ديالو هو زائد غيعيط لا فونكسيون تو سترينغ ديال المير ديالو. دونك هنا غندوزو نديرو سيسو هكا، غنقول له افيشي دي ان اكزيكوتي. دونك لا نتبه هنا ها هو قال لي صالير، ها هو موراها عيط الكونستركتور ديال لا كلاس مير، عطاه النون عطاه البرينون عطاه لاج ديالو. دونك اي ابخي ما نديرو كونستركتور افيك بارامتر ما نساوش لنا كونستركتور بارامتر افيك بارامتر خصو يعيط الكونستركتور افيك بارامتر ديال لا كلاس مير. كونستركتور بار ديفو راه بار ديفو كيعيط الكونستركتور بار ديفو ديال لا كلاس مير، يعني نقد نخليها هادي ونزولها. ولا مشيت ما درتش هنا سوبر ما عيطش الكونستركتور افيك بارامتر ديال لا كلاس مير، هو راسو غيعيط الكونستركتور بار ديفو ديال لا كلاس مير. يعني الا ما كتبش هادي شنو غيدير هو؟ بحال اللي درتي سوبر هكا وحليتي القوس وشديتي، يعني غيعيط لمن غيعيط الكونستركتور بار ديفو ديال لا كلاس مير. ولكن حنا بيان سور انا عندي النون والبرينون هنا، يعني انا خصني نعيط الكونستركتور اللي افيك بارامتر باش نعطيه السميه والكنيه ولاج ديال هاد السيد هذا. اي ابخي دونك ابخي شنو خاصنا؟ درنا دي سبون صالير ايكال صالير. كيقول لك الا كنتي غتعيط في الكونستركتور ديال لا كلاس مير راه ما يمكنليش هاد لابين نديرو هو الثاني، ميمكنش نديرو هنا، لا خصو يكون هو اول انستركسيون في الكونستركتور ديال لا كلاس في، اول وحده يكون هو لابيل ديال الكونستركتور ديال لا كلاس مير، عاد موراها تكمل. دونك خصنا ندوزو دابا غندوزو لي غيتاكس ولي سيتاكس ديالنا، نكليكي باليمين سورس نقولو سورس، نمشيو نديرو لي غيتاكس ولي سيتاكس، ها هي كلشي صالير غيتاكس سيتاكس جينيريت. ولكن ما صوبناش دابا غيتاكس سيتاكس ديال من ديال
ديال النون برينون. علاش؟ لانهم ديجا كاينين، راهم ديجا مصوبين. داكشي اللي كاين مصوب في لاكلاس ميم راه كنستافدو منو في الفي. بمعنى تصور جيت انا لهنايا وجيت درت له سترينغ، بغيت ناخد النون ديال دي ان، غنقول له سترينغ نون ايكال دي ان بوان جيت نون. قلت عطيني النون اسيدي، ها هو عطاني دي ان بوان جيت نون. علاش؟ لان داكشي اللي كاين عندي في الميغ راه ديجا بري ديفيني في الفي، بلا ما نعاود نصوبو. ها هو جيت نون ما عنديش هنا، ما عندناش هنا جيت نون، ولكن هو راسو عيط لهاد جيت نون ديال لاكلاس، لان هادي ايغيت ايطوندر، يعني كتقبض داكشي ديريكتور، كتقبض بيرسون وتزيد عليها، يعني ديك المكتسبات ديال بيرسون هما مكتسبات ديال ديريكتور. ندوز هنا، دونك هنا نديرو سيسو نون، نشوفو واش غيخدم لنا. سيسو نون ان اكزيكوت، دونك ها هو عطاني. اي ابخي خاصنا نديرو لا فونكسيون درنا تو سترينغ، خاصنا لا فونكسيون ايكوالز. دونك هنا غنقولو if، غنقولو public boolean equals، et غنعطيه هنا directeur en paramètre هكا، directeur et نشد هكا. دونك في التيست ديالي شنو خاصني ندير؟ غنقولو if نورمالمون خصني نقارن السالير ديال هذا مع السالير ديال هذاك اللي اون بارامتر. if salaire égal à directeur point salaire، اي خصني نقارن النون ديالو مع النون ديال هذا اللي اون بارامتر. ما يمكنليش نقول له اند نون ايغال ا ديريكتور بوان، حيت نو عندي في المير. دونك هنا شنو خاصني ندير؟ خاصني نقول له نعيط لا فونكسيون ايكوال ديال المير، هي اللي غتكلف بلا كومباريزون. اند سوبر بوان ايكوالز، وشنو نعطيها؟ نعطيها هاد الديريكتور ديالي، هي اوتوماتيكمون غتقبط النون ديال هاد الديريكتور وتقارنو معاياش مع النون ديال هذا، وتقارنو مع النون ديال لوبجي كورون، وغتقبط النون البرينون ديال هذا وتقارنو مع البرينون ديال لوبجي كورون. وهنا في التالي غنديرلو روتورن الى ايكوالز هذيك جات ترو، سافو دير راه كومبارات نون برينون لاج. شنو غنزيد عليها؟ نكومباري السالير، هنا غنقولو روتورن تو، اي غنقولو هنا روتورن فولز بوان فيل. يعني نرجع دابا للتيست ديالي، غنقولو if d بوان equals d1، يعني نقارن هادو بجوج. غنقولو سيسو ميم اوبجي else غنقولو سيسو انهم ديفيرون. اكزيكوتيو، دونك يعطيني دابا ميم انهم ديفيرون. علاش؟ لان ديجا هذا ما عندوش دي زانفورماسيون ديالو. دونك كونستركتور هادو هما القواعد، سورتو يعني هنا ديريكتور داكشي اللي عنده عند بيرسون راه مكتسب عند ديريكتور، مكنعاودوش نديكلاغيوه. لي ميثود اللي عندنا هنا راه حنا كنستافدو منهم مباشرة في قلب ديريكتور، ودونك كنزيدو في ديريكتور جوست داكشي اللي ما كاينش في بيرسون. وبيان سور خصها تكون شي حاجة كتميز ديريكتور. تنقول لكم السلام عليكم، ونتمنى إلا عندكم شي أسئلة طرحوها علينا في لي كومونتير ديالنا، تحاولوا تراسلونا إلا كاين شي أسئلة، وبيان سور غنكونوا راه الإشارة وغنجاوبوكم إن شاء الله في أسرع وقت ممكن. والسلام عليكم.